عفرشن يفتح أكتو سلوى من خلفي شوي. إذا سوقنا ذات شينا نور دوستان خيتر شين يخرج من ثناياه تنتربش فرد بكر حد مش تربش تير نور حيا دوستان خيتر سو هو سنتأمن خد تربش فرد اللي يقول حد متى حد حديثة يرجع عليه الصلاة والسلام تقلوش في الله يتنترك ساعة إشكال غير الخزيمة صدقنا يتنتعني ساعة بيجنا هدو سواك شغلي وشغلي سواك دول فايوة يشوش أخذ تقم كجنا فايوة يشوش أبدأ كجنا هذا تق أمشي أصلا شيء بيحكي أني تلهلين تقلب ما يحكي عني صحاب شيء يرجع عليه الصلاة والسلام أولى بالموت عن حيوه شوي أقر خذ بقى أقر خذ ترك شيء ولد كتير دال من فوقتها حافظة دي سوي وطيها عم حافظ ما يمكن تتهيج حديثة أيضا عليه الصلاة والسلام كان حتى خذ حاجة وشوي ملو هذا موضوع يعني حتى خذ حاجة وشوي هو تكشي حتى حاجة تعرفوه شوي بيخ حدا وشوي حتى رأيته تيجي ميكروب وهو تيجي شنو موضوع يقول فور تكشي حتى حاجة يرجع عليه الصلاة والسلام شيطان ويوش جناح ثم حتى بيخا بوش خذ حاجة وسم حتى فوق الله يعين ودنيا دعوين تاريخ يعتقوك سدوا حتى خذ حاجة وش يرجع عليه السلام وقت مالولي فو وولش مالخلي أصحاب سنتين يا سنة خذ حاجة وش يعني قي حتى تمالولي مش تسمى دوي قي حامل قي خذ وش حاجة إيش خذ حاجة وش فرسيله يرجع سليم ليتنبرج حديث يرجع ليس شيء ديال قينا لأنه وزعت عن شناب وزنير سنيوغي وشيطوح حتى الدول ديال وحي بشدلت حتى لا وحيك يعني إن شاء عم بوي من حتى الدول ديال يرجع صلى الله عليه وسلم حتى يرجع ليس تحخاني هاتشا تمر ينفع هداشا وحي اللي هم جيش حتى الدول ديال شوشا يا محمد ثم خذ دوش مسك تكريم جنها حقا دعوة بشر فما أجر على الإسلام يعني إنك الوصيف إذا بوا بدو تبرك ليروش داس دكتن تبرك بنتاج آتش دراح قزع نوش ذلك سنة خذ حاجة يعني يرجع على حتى حبوا ضد إشمالي ديوش فانسل مسك تقل مستوش مثلا يرجع على الإسلام قول بيجي محفل لها عشان يوحش ويجر أولي صحاب سنقول ديوشو وطلق خذ حاجة وشوي كتيحة شديد خذ حاجة وشاحة كتيت وتحيو قميص عم تعب يجوبوت المجلس يجي عند عمينا المجلس يجي أسحب تمشي يشوم شويتش ما زغليتها يحمق يتشليتها دقدر همشة حدو تعغلي دهمش بدوي دو حبع في الأعراض شويت شويتين شيت العربة أول ولا بدويش فهم دقيقش هاي شو عقيش هاي كل دوري همش بجوبة تدريش شيء تيجي عشان دعم حابه وهو بخاطش مالته أولا بين قنصية تنبو بدوي بنحبوه شوي وده دخله مش أصحاب يحكي الشيء قاعدش دو مسألة قدنا فيها تغير الشرع مشروع للدكتور وإنت مش تقوم ديش الغيبات وأصحاب تنصحتش ديش الغيبات بقول بوزو الدنيا عما خاديش دو متعادتنا ده يلجناي دلعوة كيبورد عتاقش تقيش لك مهولي ونيس بعدها ايوه عتاقش إيه هما قدنا خاصة خاصتي مثلا مالك تحاول يرجع عليه الصلاة والسلام عمل صلاح هذا حيغم بيشوش يوم مستي وين غير كيضيف تحيغم بيشوش وين وقع حلالة نشيل بخير يرجع وين عليه الصلاة والسلام بس حرام شو بتشوف ماجد تحاول المعطى يا محمد ما صرت في مكة فتعديل شو يوقع وضيت بدو قام عليه الصلاة والسلام شديش القمر كيف ما تعديل شو حاول البضعة مكاشفة الله حق دخل يرشنا في ما داشي المرء مع من أحب اجلس هو تمشي دخل يرشنا هو عبط له ودين هو يرشنا في الواحد حلال دي على غير الحق لفظ مجد نعم يقع حيلا تقوى مجنون بدل عشان لا يذكر استعليش على الشيء ينكر استعليش وستك ثم اتشوع بيشتو سرعة روك أنا بيشتو ده فوش يخيل شع بيشتو روك
إذا دو مالك جاهدنا أصحاب دول يشتت وبيندرز ويقدر شوية في القام هذه إن شاء الله غرقيت يغض مبانيش ما هذه أجمع سابر أخوش خوش موافي هما قيتو يشو استاذ فما يسمت وانا هما مالك جاهد يشتاتهم حكما في مت بيوم إيش تعود يش يروح وقرقام نظر يويا خفت تعويض الخيدوات تتبقى زنوين فقا نجاحان وين ضغط قيدي هم دالك حتى يجمع تبيد رخيتو يعطي أني لك إذا نتو خائفك وين ما أصحابش يوم دادن وين هو المدادن وسو بعد مشتدين ده الحبوة كيشبوش والفقه المسألة تشتري في سندر ومشتاكيتي صعبش يحكي يتشكل عثمان بن عفان رضي الله عنه شو يحكي يتشكل هو حيجي مثل المولي رضي الله عنه اللي قلت تجي زوج لقمتك خدوش دلو تحمس على تخيط الناس أي قبشة أنت تقول لي على الله أي قبشة تنزاج ليش يرجع عليه فلان تعود ده شيء دوز اللي بعض الجدول تعاون خيط الناس عثمان أصلا يحيدوش يحكيش هذا نوت ويس نوتل ما دو يبعث نوت تندم ويوقن ونوتي بيغيوك شتادا تنفوش تشتي ويش هنا أكثر حاجات من بيويدا ذلك عن الله محمد صلى الله عليه وسلم سن أصحاب شكل حاجاتنا فوق دنيا نشوف وإذا يفلوس دنيا تعالم شنا هو حني قوم نفع خدع دوش لير ميدوش دستوينا يدوكوي لير ميدوش حقيل لقداكشن خير مشكلة خير أساشتي حاجاتنا حني متع حني قوم نفع حتى المشركين مشرك شبوش كافش شبوش ناصر كل يتعطفش على الشيء خد لنا قول سير مثلا تحط فضل القشط يترجع دور مشرك مش بلاح كافش بلاح ترى إلا يحضر غير مدار طيب مشكر ده جن حقيقة من البيت سيضو ميتش في أساس عنها حقيقة فوق دنيا نشوح في سلدوش سلدوش خذالوش ناهم ستوصدوش حلي تقيد دوش غير مدار وتطيب مشدوح الأم بن جايوب ذات من البيت ده إن شيء في حالي أنه غير كشبنين ده طيب مش سيصحى جايت نفسه وقل غزلوش كان زعل الأم بيشفى الدين الأم بين جابيه وربع نفسه الشيء ده يتعب غلقش ده إذا وين قوم نقع خليجي هو قوم نقع خليجي هو قوم نقع بيد عادات بلقوا خذ الكلام جيت شيء من غادر سيدو تلجم عليه الصلاة والسلام تنصحها في الكلام هو بنا بيتنا ثابتنا ثقيتنا خايفنا تدخل بيننا في الكلام صلى الله عليه وسلم إذا عثمان وخيلة عربة ينفق يقود من الشكاح يبيت شكاح كيشيء أرنجا خيل بحر خيل فاستق شاشقاستو وشخينا مدح يشخينا انستق ديكستق شاشويت شخينا يتعلمون بيحكي ووش يخيلج عثمان كبسنت انت قويز ولحدا يضبط زي الشكاح اللي شيء الشكاح يبقى كله عثمان كبسنت عثمان بن عفان رضي الله عنه شائن من جدين عدين صح شيء بقو كب بقحة كب براود شو إنسان يقول شيء أنجي يقع كب أحسن ذات شائن من جدين عدين يقول شيء أنجي يقع كب أحسن ذات يهو بحن ذات يرجع مشكل دون أيضا صلى الله عليه وسلم السلام عليكم العقو بيتو على وجه كب شيء يحيى تردو يقول شيء أنجي يقع يوجه بحكي المتين شيء كب تجع ليه أتو كب حرم دوش ده سن ديد بعمر ده دلع سن أذنجل سن يحكي الشغلات سن خرج غير قصدوش رضي الله عنه إذا عثمان كب زنبو تاريخ نشوف من دول يرجع عليه الصلاة والسلام سن دول تغييرا حتى ورش نتأني يودحكي مكة كب تعوت سن وصلوا كب دول بور وردش إذا كان يرجع ويزش في الملوش خليه لا بحن خلته هنا محمد ولده صلى الله عليه وسلم ضخم الرأس بقوة برسنة يرجع في توقع بقوة أن شيء ضخمة بقوة فتحاج نشيت أن أقولش يقوم له عبد ضخم أولي فيما عليه الصلاة والسلام بلش يبقي يرجن قال لي عارف خلقه خلقي ضخم الرأس
يمكن بلش والبوك كوارت بلش ثاني كوارت خدمة تقول له غيثان إيه مثلا فكر بوزيشن دوك قال دولش تشتي بوك كوارت بالعاري يبقى يتشاور ولي أم هو وقر بين واحد وش ما دوي يلجن على كان كتش ديش بعدش برسن بقي حاجة برسن دوك بس يرسن يه وتشيد قوانبا أمدي نيس بوكيجينا واتش أبيرش دو تاريخ ما تاريخ حق أستنس ما بقوله حديثة عظيم المنكبين شو البلشر إذا شو البلشر يحصل حسن جيم كوارتات أول ما أدري شو البلشر ضخم الرأس إذا هو أنت جورز شو البلشر تتاع جيم كوارتو بس بوك كوارت برضو بس بوك بور خد عندك داكشنا عادي أدمي البوك كوارت برضو ديك احتطوش بوك عظيم المنكبين موي نوش حديث عن الكتبة والشينا شين بلشوك فوقين يرسل أوصل شين بلشوك ديني بوضو هر بلشي شوف رستا يعني يوكرا أون تبوك يا حشوي ضخم الرأس بوك كوارت برسل شوف إحنا بوي كوارت صلى الله عليه وسلم والكرابيس قولش يرسل يوكر قولش بوضو مصفى كتب بوضو أون بلشوك أون كوارت بوضو أون تدخين عشرجي سيري سندوتي بحاجة صولدات لازم ندري إذا تنكرا بيش يلقي في الهربول طوم هلسون تيش تمي هلسون تنمرخو بالي فوق بتاع خور خطو بتاع تمي خلال وتوصيقوا دعكم أونجو شوريس فاهم عليه الصلاة والسلام كنت واحد بقويس أبرز نبوه دقي خزق قروا لعاش دقي بعدش دقي رسنيش بق خذكوات شور بلش مصر خطو تمي عندي حارس دوش لأن بوش ورقة ونستقبلش حتى دارين حد يشكعبوه فاهم هو الإسلام جينا شو يتولوا شو ديش قير بورتنا استقبل هيبة ثاني مو قير ولا هيبة بور هو جيت المستاخر فهم دي يدوبوا عشية وظلم دقوية يرتوال شيش قير صلاة هيبة بور بدو استبجيتش انتو بيست تغلوش عبية قاليش ورلوش واتشا استقبل ديش تاع شنو تقليلا بور هو جيت المستاخر استغرب ثم حاجة يحفيش دوك اوندو خذا طوش يستبوش دوك ثم قعدوش خمس كتشنا ثم حلقة بيه بورستر هو جيت المستاخر جينا يتولوا شلون يدوحوا يجملوا وصفوا شاحي بردار يعني تقامش ثم حلقة تعطيك تغيير هو هيبة موجوده طبعا ما عنده أكثر وين ما التحقيق بدل يتعذب برشوا عبية لا عن هارونات وصحابها عادي نوع ويبس تحتاج طبعا الناس مش نبدأ خلفة مش بولشة حسام يزروج مثلا شيء فوقع أوروش صندوقيش يوز واحد ويلا واحد حسام عايش واحد ويلا عار ويلا نوع ويلا يا أشياء أوس من يوز ده أوس ده يفوتها شيء بعيون وشيء وعيات تريوشي يسوون عوات تريوشي بعد يمول ما يبور ده كويس هيدا تيز ويجي تلمسرا لورا بس كيف طريق عاجنا وتش على رجنا هذا لكن دل أدمن نوشن بيه هيبة بور إيش تا جينا نجيش شغل عربي يوش شغل يدري يعني فاهم هاي سنجد خاني الصحة في أطول تنسر قفوش أطول قونا هو شو بيعجي هو دين أحكيلهم درس زانديد هو دين أحكيلهم سنوغر تمثل درسا صلى الله عليه وسلم في وجهه تدبير يحب والبو يرسل والبو يحبه وده قرار والبو بس بو عيد مشتاق وناس قرار والبو يشخص كل شيء تدبير بو شايف سنس يربيه وقت بعد البو تدبير بو جملة والبو بوغا قسم تعشتوش يعني قرار قوال قلبه قسم قرار قوال تجي خدمة تقولي إذن يلس عليه الصلاة والسلام تدري يلس يحيى عبور نسير يحيى كرسم بور صلى الله عليه وسلم ذا مشروبة نيق شوش دوش ورز سبحان الله سحرش قلت لدوك يدرهن سوتير قوش خيرش خليه قيمهم خيرز ثم حوصل وصبيعوا عليه السلام ثم هور هم أنت تدوي يرديز نيقطع شوش دوش ورز
صلى الله عليه وسلم. وهي الشعر الدقيق فقط يشدش من الصدر نيق إلى السورة تسأنجي كاتشت كالقضيب قتن يعني دي كتيرة مثلا دي كتيرة إن الجاهز موكل عشتي حاجة كان بعد موكل كاجسي استطيع خوكش وكيف برنامج تاحية كاش حديثة جزنا هرمت تبيوتن نيقو كاحد يشترسن يلجن تذكيرا يريد شوسن ويلو أفرد قضيب سنبو وقدو جاء حالة فيش جاء مدائس وديتو نيق كاحد يشتر يلجن عليه السلام بس نيق كير واحد وليلة حقلص يوت قسم صنجي واحد شبيش حقا واحد يشترش صلى الله عليه وسلم قونا فوق الخلق يشترسن إذا مشى يبعود شينه تقلع كأنما ينحط في صدد فلتحش وغري يلش عليه السلام تلقي من وحوش سنو وغري هو دي وحوش شينه طب وحموس مثلا ايش بوتي وحوش شينه وغري ودعاه وتوشوس وغري ايش درسن إذا قدع حينزل إذا مشى أجيب إذا قدع شرطا ذات يعني هو الجح يدور صندوق الناس قدع إذا ظرفا يوق فلوت خان جح يحول فلوت خان جح لقي نروحه مستمر إذا هو سيتش مرق شوية سيتش بولر ناتج يمش يخش شوية هذا يا يطلع شيش بوف ووف وهذا يش ليل شوية بس كنت مو بيتم لا تقوم دعوة توشع وضم ويزر كل التخيلات تشتغل ويزد خيلر ناك لا تنبوع عدو يجتن خيطر ألازو حبو جاء تنبوش بولا عدو يجتن أطول تشخو وليزا سيخلي وليا وتعيزا بو بارتو تعيوارة وليا وغربو ماشي وغر تشخ كدرشن شي هوكي نس تعوار حوال وقل خذ ويلقى خذ كتشتوش يلجن عايزا تغن ويا هو كتشخة من خود ساعتين وغر ساعتين بيلا ساعتين سون سنتات أنير تكوس وحالة شيء يلجن شكتير صلى الله عليه وسلم تيب خيبة تنسيل الحالة وقش بيلا تكوس وتنسلنا تربعت الشيء تيب سيل الوحي وقش بيلا تنجي حالة ومات شيء سمات شيء ونفعفع إذا يلجن عليه الصلاة والسلام أن يمشي بقوة قوة وردف أقوى وعابل الشيء هو غير يلجن عليه السلام والسبب بوقع ينحط في سبب والسبب الحضور لقد طمع وهو السبب الحضور لقينا أشكل البوض يتلألأ وجهه يحلي يفشل يلجن عليه الصلاة والسلام كالقمر بث يتر ليلة البدر بوت يقع بغن شانا بوت يقع بغن قولوا لي يوك شانا قالوا يجبوه ينقش مساوانا طبعا حيثير بعده بوت يقع بغن شانا غير بورغا بوستop policial بوله خلقه تشبه دول بين بوت سنتين كل المياتي سندالوش لكوزو سنيوش او خذ الشاب سندالي كنت دوز بوت يقع بغن سن خذ ليه قدرت المحتاج نور دوز الله مشفق حسن الصوت بقى عخز الصورز يعني أدنش بس الموض قريبت الغوز والفومن والملش والتأديخ ينسى عليه الصلاة والسلام وانخش نقعوه كل خز أزدر صورز أزدر صورز ينتوقعها حسن الصوت ألبسنا خذ الشيء خذ يعني بقى عيرف هو يتنها ينسى عليه الصلاة والسلام قم يرد شينا فوق أمي عبيش دفر أمي عبيش لا تغلب في المصدر بعد الرشالة دي فهو قوة الكلام أمي أشعر ضرط يرجع عليه الصلاة والسلام سنعة خذايا سنعة هو غيبة سنعة صلى الله عليه وسلم يرجع عليه الصلاة والسلام
كتش خمس عنرسن دوتشينا أطلت أو عيرسن مسيك أورم إيحا يرجو عليه السلام حنا أمير ديشينا ومسيك تو أمير ديشينا ومسيك بوان دعبان بول مشكرنا زود الشيء أحبول جا حديث كادو كويس شيء توح خزرت وديك أمير يعني هو بارت هذا ميكروفون هذا إذا يرجع عليه السلام خود دوشين وتوه فوريت جا بقوة أمير له أطلت أودرسه هو مجد بتوع بيوش دوت أمر شش أعرف بزود الشش هي مش وضوء شيء كذا سبحان الله ثم أوضل أذن يتأغل يدلجي أطلج أوضل شخذ أدرس حصل الصوت أنت الذي يغلب بالقرب تريش خذ أدرس صلى الله عليه وسلم فحن الخدني شير بسنشن يعني تعرف سوق شو يتعرف يمين شو يتعرف يفتح إيرشو شو يسمرشين شو فحل الخدين يلزم يح عليه الصلاة والسلام شيء يلزم يلزم هو خزير خلاقوي مرجل وضوء بقوات الدق بعد شفل شيء باسم يشفل صلى الله عليه وسلم ضريع الفم يقبض ترتب إذن بوق كرتع بوق ديوتع جيب بطور ما ينتري كرتني أحسن إذن بطخل يرسم يرسم صلى الله عليه وسلم يقرب عربوي دائما عربوي مش دائما أول شخلبو مدحيش يرسم عليه الصلاة والسلام بس يقخل لبوق خطوين عليه على الفم إذن يقبض يرسم عربوش دائما مدح يتشخين أو شخل سجن يقبض شوي يعني بط أو خلص يتشخل عربوش يقخل جنبت دم يتشخينه عن سجن أكتر يشيزة يشتحين يهوري شي بط جما يشتغل كده هو بيشتغل بط جميل وصلت لأن أو يكفي يشتغل عربوش أم يرجع عليه الصلاة والسلام بط يقبض شوي بوغلو بوغلو قوات بأس يقبض بوغلات شوي شو دوق كرتع أونج ديوتع سنتين شوش مدايوي بقر نور حبل السن سبوان دا يقخذ خمير ببط يرتب صلى الله عليه وسلم خذ عياتم بقر يوش أوغو درتم آذي سواء البطن والصدر سبحان الله نيقو قيت عتير درتم قير شواتر يالش عليه الصلاة والسلام إذن أطونج بلشتع أطونج ديوتع أطخذ ديوتع جمجم قيخ الله تنقستر دا ترقي إيه دقوة يرجع عليه السلام قير شواتر صدر قي حتى يسر إذن زهوت أصحاب تنقيش حديث يحكوت ديوت شنشيش دحيث شيء مصر دوق ميخو دو شوريز يعني أون بقلود إذا جاية ميل خاص الإديا كلها شور بلشفت يوت غاديو يرسم شور بلشفت طبعا نعم قاعد يطبخ إديا فوق خرده يلجن عليه الصلاة والسلام الله دين درشت إديا يوت غاديو خيشت نيقتن وعبوش جايدوت شاري خلصن جاي أطر شور بلشفت الموقع إديا نقوم دخل خذ اللي تم يفعلش خلصن تم يقول كيس خلصن شور بلش خلصن نيت ودوق خلصن جايتا خلصن يوت غاديو خلصن نيت احتوش خلصن مقونا سكوت درتن دايجي دايج صلى الله عليه وسلم أشعر المنكبين